هكاك كصكص هنا قلب. شو تسوي بيهن؟ احسن غدا اليوم خشني يم نجم، وهذا سمك من البحيرة. هاي شوفين شنكتين ذني، شوفين ايش وين ابو القطان. هاي اخليها باليوتيوب، اكتب عليها نجم، نجم اليدوعي ابو درب. يلا ابوي يلا، وين الخبز؟ روحوا يجيبوا لنا هن، يلا جيب لنا خبزات خلني نلقهن يلا. اضرب. شويت شلون هذا؟ هاي يمكن بعده ما مستوي. لا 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 بالنص لا كبير يدور على شيء. لا جيت هذا انا اكله شاي يحترق اللي بصفة. ها؟ ما استوى. اقول لك انت طالع على ابوك؟ ها عمي؟ طالع على ابوك صايود؟ طالع على نجيم. ها؟ هو الله يسلمك يا عمي، حلو احلى من ابوه. ها؟ انت عمي صدت بلبل؟ يعني بلابل صايدين هنا؟ يا بس صاير بيه، هذا راح يموت، هذا يموت. ها ما ماكل. ذيل؟ اي هذا ابو ذيل. لكن كم يوم كاظم؟ والله.